شباب، اليوم اعلمكم على طريقة تنظيف اللايتات. شوفوا هاي ال light، طبعا بعد التنظيف، هاي بعد التجربة. okay، هسه اراويكم ال light الثاني قبل التنظيف. شوفوا الفرق. لا تروح تسوي polish ولا تروح تشتري مواد تنظيف ولا مواد كيميائية ولا اشي. هذا هسه هيجي، okay، وهذا بعد التنظيف نظفناه هيجي. okay، هسه اراويكم الطريقة الصحيحة. طبعا شفتي رفافون غني عن التعريف. نستخدم معجون الاسنان، اي معجون اسنان. هذا المعجون مخلص، هسه اروح على ال store واشتري واحد ضد التسوس، اهم شي ضد التسوس. بعدين نجيب سفنجة، نسوي ال light. راح تشوفون الفرق بعد التنظيف. لا تروحوا تشترون مواد ملمعة ولا تشترون مواد مكلفة عليكم. هاي الطريقة كلش سهلة. طبعا تابعوني على ال channel مالتي على اليوتيوب، تشفشير فافون. هاي اسفنجة مال المواعين ووصلة. طريقة مجربة وطريقة سهلة، طريقة سلسة. هسه نجيب وصلة ناشفة وننظف ننظف اللايت، او شنو نوخر من عنده معجون الاسنان. شوفوا بين الفرق. هاي بعد ما خلاني على المي. هو بالكاميرا صافن، لا يحرك كاميرته منا ولا منا. شوفوا شلون بينت السالفة هسه. هسه نخلي مي، شوية مي مثل السنون، وكأنه واحد قاعد ينظف سنونه. Wow، هاي مؤثرات صوتية. Wow. شفتوا شباب شلون هالطريقة كلش سهلة وبسيطة ومو مكلفة، مجرد معجون اسنان ضد التسوس. اهم شي ضد التسوس. For clean light for every car. خلصت هاي هي. شوفوا شباب، شوفوا ال light شلون كان. هذا الثاني. شكرا لكم. تابعونا بالفيديوهات الثانية. bye bye.